لا لا لا، هذا هو le représentant تاع la diplomatie algérienne العمامرة في باريس وواشنطن لتذكير الكبار بحقوق الصحراويين. الحمد لله هم فاقوا باللي حنايا الجنوب الجزائري والصحراويين تاع الجنوب الجزائري عندنا حقوق، والعمامرة راح l'Europe قال لهم حنا on est contre. شنو يا رشيد؟ هذا صحراويين تاع صحراويين، ما مش تاع عين صالحة. Désolé، درت لكم fausse surprise. العمامرة ما كانش يهضر عليكم، كان يهضر على الصحراويين الاخرين. على بالكم هما السبب تاع مقطوا الفار مع الجيران، مع الصحراويين الاخرين. والاعلام تاعنا من 63 خاوتي هو يقول لنا باللي المخزن خطط لافساد علاقة الجزائر مع 47 دولة اوروبية. شوف يا جد الاعلام تاعنا واش قوي. المغرب، وانا نقولها لكم بكل صراحة، المغرب والجزائر وتونس هذو والمغرب العربي، احنا يا شعب واحد وبلاد واحدة. عندنا تناقضات وعندنا امور ما نتفاهمش فيها، عندنا مشاكل سياسية صح، ولا راكم تهبلوا في جدنا دوكا بالاكاذيب هذه؟ كيفاه بلاد جاره تروح elle influence 47 بلد اوروبي باش تفسد لهم العلاقات مع الجزائر؟ تمسخروا بنا. تسمى les Européens ils ont besoin du Maroc pour avoir des informations على الجزائر. تحشموش ولا؟ انا لا ادافع عن المغرب من هذا المكان، ولا ادافع عن الجزائر ولا تونس، ولا انا ادافع عن الشعوب. اعلم ان لخيارات كل البلدان فيها وعليها، لكن ما تجيش تكذبوا على الشعب. كل حاجة طربقتها المنظومة، منظومة الحكم في الجزائر، تمسحوها في البلدان المجاورة. متى يطلع علينا واحد يقول لنا المشكل فينا، العيب فينا؟ متى؟